السلام عليكم احبابنا les amis la famille، انا عند خوكم امين TGV. حبيت نقول لكم غير عفسه برك، انا je suis pas le genre اللي يدير هذا الفيديو. شنو كان ما درتش هذا الفيديو على بالي باللي قلبي يحبس ولا نطرطق ولا comme je suis quelqu'un de nerveux، ما نخليش في قلبي ولا على قلبي على لساني، والله توصل وين توصل معليش. كنت نشوف دركا sur فيسبوك كاين قطار وفايت، قطار فايت في واد فضة جديد، القطار كسروا له الكاروات كاع من بعيد ويطاشوا هبطوا له الكاروات. في وهران حرقوا زوج كرارس parce que سيدي ما حبش يخلص ال parking. اذا الانسان هذا قال اعطيوني كوارتا سيدي نشوف باللي صح ال parking تاعك ماكش شيكور على الناس، شاد ال parking قوة. وقلت له ما نمتش وقال لك ما انا ما نسلكش، حرقوا له الكروسه. Jusqu'à quand هكا حنا درنا سبه بالعصابه، ها العصابة هاي 80% من العصابة في الحبس، اما حنا هما العصابة. المشكل ماشي غير في العصابة، حنا ماناش مربيين يا ناس، حنا نحبوا نهلكوا، نضروا بعضانا، نكسروا بعضانا، نطفيو بعضانا، هذا ينحي قسم لهذا، هذا يقلع لهذا. ترباو شوية، ترباو. علاش ما نقدروش نفوتوا les vacances في البلاد نهربوا؟ تخلص بدراهمك باش تروح للهيك، parce que هنا ما عندك لا قيمة لا قدر. راك تشوف البنادم كيفاش معامل كيما الكلب. حشموا على اصلكم jusqu'à quand. علاش نبقاو لازم يشوفونا ديما des voyous، ديما des vikings، ديما فانتازيه؟ تربيو شوية، تربيو يا ناس. القطار هذا اللي راك اللي كسرته ياك تركب فيه اختك واختي، امك وامه، باباك وبابا، خوك وخويا، حبيبك وحبيبي، حبيبتك وحبيبتي. علاش ماشي مربيين؟ هذه حاشا ولاد الفاميليا، حاشا ولاد الفاميليا. علاش بصح حنا ماناش مربيين؟ علاش كاع الناس تقدم للقدام غير حنا نقولوا للور؟ علاش كاع الناس تربات وفهمت غير حنا ما حبيناش؟ علاش كاع الناس développer وتقرا وحنا نبقاو جهال؟ علاش كاع العباد bien وكذا وحنا نبقاو عرايا؟ علاش تلقى حيط تخربش فيه، شجرة تقلعها، تروطوار تكسر عزرينو، لومبا تعفس تكسر ربها؟ علاش؟ هذه اللي حبيت نفهم برك. علاش للدرجة هذه نتوما كيما هكا؟ علاه يا خاوتي؟ مخي هذه بلادنا كاع، مخيها حنا ساكنين فيها. واش بيكم يا علاش عرايا؟ عليه des voyous. الفرحة تاعك كي انت الفرحة تاعك كي تكسر الضو تاع ال feu، الفرحة تاعك تكسر الجاج، هذيك فرحتك. حشموا، راكم تردوا فينا اللورا، رخصتونا قدام الجناس. حشموا، تقدموا للقدام، ما تخدموا، ما تحشموا، ما تركبوا لا صناعة محرقين، وإذا بحر ما عندكمش، وإذا hôtellerie السومات للسما و service خرا، وإذا والو. عطيوني حاجة وحده valable فيها. علاش؟ حاشا ولاد الفاميليا، حاشا الصلاح والناس اللي تستاهل. علاش ال point؟ حبيت نفهم غير علاش. كنت نشوف دركا هادو الناس اللي حرقت لهم زوج كرارس واش داروا مساكن، بالك هذاك هو راس مالو يخدم به clandestin ولا fraudeur، هذا هو. بالك هذاك القطار هذاك هو. كاين راجل كبير في العمر ما كانش هذيك البلاصة اللي يركب فيها باش يروح. تربيو شوية، حشموا على اصلكم. الناس يتقدم للقدام وانتم حنا بقينا عرضت الدول، عرضت العالم، حنا هما. علاش منا حنا من عقليتنا هاي العصابة راحت، ام حنا هما العصابة. اي اللي تتبدل من العساس من تحت وطلع كاع يحرقونا يخليو غير مالين عامين. ترباو شوية يا دين الرب، ترباو، مدوا رواحكم قيمة، مدوا رواحكم قدر شوية. C'est grave تكسروا، تحرقوا، تزبلوا، تخراو، تندبوا، ديروه، درتوهم كاع. ترباو شوية، بهدلتونا. وين تفوت لا حيط ابيض كتبتو فيه، وإذا حط يقول لك ممنوع رمي الاوساخ هنا، ويدير لك niche وين ترمي الزبل هنا، ويحط لك رمي الزبل هنا بلاكا قد الدخلة تاع بالعباس، ويقول لك سب لك في الحيط ليك ممنوع رمي الاوساخ، تروح للحيط وين مكتوب ممنوع رمي الاوساخ وترمي، parce que كحل الراس، parce que كحل الراس، parce que إليق يا خاوتي نبداو برواحنا، مني انا ومنك انت ومنك انتي والكبير والصغير. حشموا، رخصتونا، بهدلتونا، لعبتونا بقدرنا، zéro وحنا كيف كيف، ما كاش différence. صح هاي.